وحق عين الوفي صدام. عقب عين العراق اليوم حرام على العراقيين يصعد نفس بالريح يقل ودمه ينزف حيل. ما نداين رجال تقف على الحد، وابد ما هو عراقي قال شعلي العراق اش كثر دلنا، العراق اش كثر فرحنا، العراق اش كثر شربنا، العراق اش كثر وكلنا ابو نظيف الكبير الماتل من زاد صينية. اذا لهنا توقف ساعة الدنيا، اذا لهنا توقف ساعة الدنيا. لجل عين العراق الموت يصبح عيد، وعمرنا للعراق يصير عيدية. شهيد القاع يفليح علم عالي، وعلم من غير دم والله يخجل من مسارية. يا اخوي فليح اكتب لي، اكتب اخر وصية، ما طول العراقيين موجودين ما تصير العراقية وصيفة بدار عجمية.